السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده جايبه لكم وصفة حلوة جدا لبسكوت كده لأولادكم في اللانش بوكس المدارس، حلوة قوي ومغذي وكمان حاجة صحية ومضمونة في البيت، من غير بقى مواد حافظة والحاجات اللي كل شوية بيقعدوا يقفوا كده في السوبر ماركت عايزينها ويصمموا يجيبوها. تعالوا كده بقى نبدأ ان احنا نعمل حاجات في البيت تخلي ولادنا يحبوها وفي نفس الوقت ما يشتروش حاجات من بره. فالنهارده اعمل لكم البسكوت ده بطريقة سهلة جدا وهيعجبكم، كمان شكله حلو جدا ومبهج كده ويفتح النفس. بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وننساش طبعا نضغط اعجاب ونشارك الفيديو مع بعض، نشترك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلكم كل وصفاتي. يلا بقى نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ في الوصفة السهلة بتاعتنا الجميلة دي. اول حاجة بجيب كوباية الا ربع من الزبدة، الزبدة اللي هي تكون بره التلاجة طبعا، وتكون واخدة درجة حرارة الجو كده. حط عليها كوباية الا ربع من السكر، وده اختياري، اختياري طبعا الكميه. انا حطيت كوبايه الا ربع، فالسكر بتاع البسكوت بتاعي اللي هو مش مسكر قوي ولا هو عادب قوي، يعني مظبوط كده. لو انتوا بتحبوا الحاجه المسكره، بس انا بفضل ان انا بصراحه اعمل الحاجه لاطفالنا ما تبقاش مسكره قوي، لان السكر طبعا مش حاجه صحيه. فحطوا كوبايه مفيش مشكله، او كوبايه وربع. بعد كده بقى ببتدي اضربه كويس جدا مع الزبده، وناخد بالنا ان احنا نجيب سكر يكون ناعم. لو السكر بتاعك خشن، اضربيه في الخلاط شويه، اللي هو بتاعه عارفين انتوا اللي هي التوابل دي، اضربوه فيها شويه لحد ما تعملوا السكر بودره. بيبقى بيسهل عليكي طبعا ومش هياخد معاكي وقت، لان لو عملتيه حبيبات كده هياخد معاكي وقت كتير جدا. لما يجي يدوب مع الزبده. خلاص هبتدي بقى ان انا ادوبه مع الزبده كويس قوي بالشكل ده، لحد ما لون الزبدة بقى يفتح ويبقى ابيض كده، وما نحس ان السكر بتاعي بدأ يدوب تماما. وبعد كده هنجيب بقى 3 بيضات، وبرضو نحط عليهم بقى باكت من الفانيليا، او ممكن نحط باكتين مفيش مشكلة. وبعد كده او معلقة كبيرة من الفانيليا السايلة. وبعد كده هننزل بقى بالبيض بتاعي، ونشغل بقى المضرب كده، ونبدأ ننزل بالبيض بتاعي واحدة واحدة كده. وهبدأ ان انا ادوب برضو البيض مع الزبدة والسكر بالشكل ده، اخلطهم مع بعض كويس قوي. خلاص وصفة سهلة ومش هتاخد معاكي اي حاجة، هتعمليها بسرعة، يعني مكوناتها بسيطة وسهلة. وعايزة اقول لكم حاجة كمان، ان انتوا يعني احلى حاجة فيها ان انتوا مش بتلتزموا بالجرامات قوي بالمعيار قوي. يعني هم بس 3 بيضات عليهم كوباية الا ربع زبدة، وكوباية وكوباية سكر، او كوباية الا ربع براحتكم. اما دي بقى تعالوا هقول لكم هنعمل ايه. بس نخلص، بس نضرب الاول ده كويس برضو جدا، عشان برضو ندوب كل حاجة كده مع بعض ونخلط كويس جدا. ومن وقت للتاني لازم برضو اقعد انزل في الجوانب كده، عشان يبقى كله بقى اخد نفس الايه الضربة. وبعدين مش هننسى بقى رشة من الملح صغيرة كده، برضو عشان تظهر طعم الحاجة. هنبدأ ان احنا نضرب برضو كده وندوب الملح كويس. وبعدين انزل بقى بكمية الدقيق بتاعتي. انا كمية الدقيق بتاعتي انا ابتديت ان انا انزل بس في البداية كده، طبعا بتختلف طبعا من الدقيق للتاني. هنزل في البداية كده بكوبايتين ونص كده ل3 كوبايات من الدقيق، وابتدي ان انا اقلبهم وهصبر شوية لحد ما اشوف هنعوز تاني ولا لا. ابدأ بقى ان انا انزل بالدقيق. انا بقى الوصفة دي هي ما هياش دايبه، يعني انا ما عملتش، انا زودت دي لان انا مش عايزه البسكوت بتاعي مجرد ما يحطوه في الشنطه يتفرفت منهم. لا، انا عايزاه يبقى متماسك شويه ويقعد معاهم. فعشان كده عملته، يعني انا زودت كميه دي لحد ما اوصل للنتيجه اللي انتوا هتشوفوها دي، ان هي تبقى كانها زي عجينه كده، بس عجينه تكون ايه، يعني ما تبقاش قفشه. يعني عارفين العجينه اللي هي برضو ماسكه نفسها ومش بتشقق، ولا هي سايله برضو وما نعرفش نلمها. فخلاص لحد ما نوصل للقوام ده. بصوا اول مجرد بس ما اعملها كده وابتدي ان انا اعملها كده، بصوا ابتدت تتشكل معايا ومش شققتش ولا اي حاجه. هو ده بقى اللي انا عايزه اوصل له. خلاص بصوا بقى شكلها عامل ازاي، ده بقى اللي انا عايزه اوصل له. يبقى كده مش هزود دقيق تاني. خلاص هناخدها بقى ونريحها بس 5 دقايق كده. وزي ما قلت لكم بقى، يعني هي مش محتاجه ان انا احطها في تلاجة، لان هي مش سايله، مش زي مثلا عجينه البيتي فور او البسكوت اللي احنا بنعمله بتاع العيد. لا، انا عاملاها عجينه ناشفه شويه، يابسه كده، عشان زي ما قلت لكم تبقى ناشفه مع الاولاد كده، ما يبقاش ايه، ما تتكسرش معاهم. هناخدها بس نركنها شويه كده، وبعد كده بقى نبتدي ان احنا نشكلها. هشكلها تشكيل سهل جدا وبسيط، بس شكله زي ونتيجته هايله زي ما شفتوه كده في اول فيديو. اجيب الاول بس صاج كده، وهبتدي ان انا ادهن الصاج بشويه من الزيت، شويه صغيرين كده، علشان طبعا ما يلزقش. او لو عندك ورق زبده ممكن تشتغلي عليه. ويفضل بقى في الصاج لازم يبقى ألمونيوم، يعني انا بحب الألمونيوم جدا في عمايل الحاجات دي، لانها طبعا بتسوي كويس وفي نفس الوقت ما بتحرقش الحاجه بسرعه. يعني تبعدوا عن التيفال والحاجات اللي هي بتحرق بسرعه.
بتاخد لون وفي نفس الوقت بتبقى لسه مستوتش من جوه شويه. نركن بقى الصاج على جنب كده، وتعالوا بقى نشكل مع بعض كده العجينه. هجيب بقى اي حاجه احطها كده على الكوانتر بتاعي او الرخامه، ابتدي ان انا اشكل عليها العجينه. اهم حاجه بقى ان احنا زي ما قلت لكم، يا تجيبوا ورق زبده، ممكن نشتغل برضو على ورق زبده، مفيش مشكله عشان الحاجه تطلع معاكي بسهوله. خلاص. بعد كده هنجيب بقى قطعه من العجينه بتاعتي، وهبتدي ان انا اشكلها بالشكل ده، بس يعني ناخد قطعه صغيره، ما نكبرش قوي، ناخد جزء بجزء كده. وابتدي ان انا اهم حاجه ان انا ادلكها كده كويس قبل ما افردها. عارفين الكعك كده لما بنيجي نعمله كعك العيد، مش بنقعد نعمل فيه كده؟ هو ده عايزه اوصله للمرحله دي، علشان لما اجي افرده كده ابرمه كده ما يفتحش معايا، لان لو ما عملتوش كويس هيفتح معاكي وانت بتبرميه، هتلاقيه شقق كده من النص وفتح. فعشان كده كل ما هتدلكيه كويس هتلاقيه طالع معاكي مظبوط جدا. بعد كده هعمله بقى ابرمه بالشكل ده، وهبتدي ان انا اجيب المسطره بتاعتي. لو انتوا عايزينها بقى الحاجه تبقى بيرفكت وقد بعضها، ممكن نستخدم مسطره، او ممكن تستخدمه بالنظر كده، مفيش مشكله. هناخد بقى كل كده 7 سنتي او كل 8 سنتي على حسب ما انتوا عايزين حجم البسكوتة، وهبتدي ان انا اقطعهم كده لقطع متساوية بالشكل ده. طبعا انا بقى ايه، باخد الاطراف دي، يعني بحس ان الاطراف دي مش متظبطة شوية، فهنركنها بس على جنب. وعايزة بقى الاجزاء اللي في النص دي اللي بتبقى قد بعض ومتظبطة، هناخدها بقى. وبعد كده نجيب شوكة بالشكل ده، هعمل ايه بقى؟ بصوا بقى من الطرفين هبتدي ان انا بالشوكه كده اضغط ضغطه من الطرف ده وضغطه من الطرف ده، واسيب اللي في النص، الجزء اللي في النص ده عالي شويه، هعملها زي شكل ورده كده. خلاص، يبقى اللي في النص ده يفضل عالي كده، والاطراف بس هي اللي هعملها بالشوكه، ونحطها نرصها في الصينيه. وهناخد بالنا ان هي اصلا مش هتفرش معايا ولا هتاخد مساحه كبيره، لان زي ما قلت لكم ان انا عاملاها ناشفه، فعشان كده الزبده مش هتفرش، يعني الزبده مش هتبقى كتير قوي، الدقيق اكتر. فيعني عشان كده مش موسعه قوي. وبعد كده بقى بكون طبعا مشغله الفرن على درجه حراره كده 190 على الرف اللي في النص، ومشغله المروحه لو عندك، وحطه في الفرن. مش هياخد معاكم يعني، مش هيزيد عن نص ساعه، يعني 20 دقيقه كده ولا حاجه هتلاقوه استوى. وانا مسبتوش اخد لون يعني لون اللي هو ايه، غامق كده، او لون المتحمر شويه. طلعته لون وردي كده. وبعد كده ابتديت ان انا بقى اجيب السوداني بتاعي، واعمله بقى السوداني اللي هو الكداب اللي احنا عارفينه ده، عشان بس الشو يعني والتصوير، عشان بيدي شكل حلو بس مش اكتر. لو انتوا حابين تعملوا بالسوداني عادي زي ما هو، ما تحطوش لون، مفيش مشكله، يبقى شكله حلو جدا برضو. انا حطيت عليه بس لون اخضر، وابتديت ان انا اقلبه كده. وبعد كده هناخد بقى قطعه البسكوت بتاعي، وعندي بقى شوكولاته، بجيب قطعه شوكولاته وابتدي ان انا احطها في كيس حلواني عادي، واحطها في ميه سخنه من غير بقى ما احط في ميكرويف ولا اي حاجه. ميه سخنه كده، وفي الميه مباشره، يعني مش بعملها على حمام بخار، في الميه مباشره. وبعدين بفتح بس الكيس جزء من فوق كده صغير، عشان ابتدي ان انا اشكل فيه، بس يبقى جزء صغير مش كبير. وهبتدي ان انا بقى اخد الشوكولاته واحطها في النص، الجزء اللي في النص اللي احنا سايبينه عالي ده. وهبتدي ان انا اشكل بقى بعديها، احط عليها السوداني بتاعي اهو بالشكل ده كده. نحط بقى الشوكولاته، وبعد كده نحط السوداني بالشكل ده. سهل وبسيط، بس بقى لازم نسيب مسافة بين كل واحدة والتانية كده، عشان طبعا الشوكولاتة متلزقش في بعض. ونرصهم بقى يبقوا بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده. هنسيبها بقى لحد الشوكولاته ما تجمد خالص، لان طبعا الجو حر، لو احنا في سقعه مش هتحسوا ان هيعمل بسرعه، يجمد معاكم بسرعه. كده خلصت. بس ممكن ان احنا نعمل بس شكل كده في الاطراف كده، الاطراف البسكوته بتاعتي، نعمل شكل بالشوكولاته كده بيبقى حلو برضو. لو انتوا حابين كده تكتفوا بكده مفيش مشكله، حلوه، بس هو في كلتا الحالتين بيدي منظر بس وشكل حلو. نعمل بس شكل كده الاطراف البسكوت. بصوا جماله، شكله حلو جدا ويفتح النفس. بجد انا كنت مستمتعه وانا بعمله. زي ما قلت لكم ولادكم هيفرحوا بيه جدا. وكمان مغذي، فيه بيض وفيه زبده وحاجات كتير كده مغذيه، وان شاء الله هيعجبهم. وان شاء الله كده تجربوا الوصفه وتطلع سهله. وما تنسونيش بقى في اللايك والاشتراك وتفعلوا الجرس. ما ننساش طبعا نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. بصوا بس عايزه اوريكم بقى البسكوته ناشفه شويه، مش دايبه زي ما بنقول، عشان طبعا تستحمل ان هي تقعد مع اولادنا فتره اطول. وخلصت كده الوصفه. ما تنسوش بقى اللايك ونشارك الفيديو مع بعض. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.